فيا واحد النعاس بوحديتو، حيت كناخذ واحد الدواء من الليل، وداك الدواء كيدير ليا النعاس، كيرخيني وكيدير لي النعاس. المهم الا ايوا خوتي المفاجاة هنا، المفاجاة هنايا والله العظيم كما قالت لكم فاطمة قبيلة، كل واحد كياكل اللي مكتاب له، كل واحد كيدير اللي مكتاب له، وسبحان الله ما كناش عواد. السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، خوتي خواتاتي ميماتي صحاباتي حبابنا وصحاباتنا والعائلة ديالنا كاملة اللي كيتفرجوا فينا، مرحبا بكم معنا. وتنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة ويلقاكم بالرزيق وبالهنا ان شاء الله وبالتيسير يا رب العالمين. واليوم اخوتي رحنا الفريق غير صغيور، ما كاينش الفريق الكبير، ما كاينينش كاملين، كاين غير شوية بينا، ولكن ان شاء الله يدوز الفيديو زوين. ان شاء الله باذن الله يعجبكم. ياك فاطمة؟ ان شاء الله كنتمنى يعجبهم ويقبلوا علينا. انا خديجة، وكما كتشوفوا المتابعين الفيديو راه في دار خديجة، هجمنا عليها هذا النهار هجوم اخوتي اللي سمعوا مجموعين يقول لكم شنو درنا. ياك يوسف هجمنا عليكم. يوسف راه كان ناعس، انا ودنا نسناكم. ايوا شتي قالت يوسف ونسنا. صراحة الله دار مسكينه غير هي وولدها، شحال هادي ما نعقلش فوقاش بت عندها والله الا قبل ما نرحلوا. ايوا هاد النهار كنقول لهم يلاه تباتوا يلاه تباتوا، والله ما تجي كتقول لك يلاه هو، ولكن هاد النهار قلنا قالت لك يلاه هو، قلنا انا زيدي والله ما ردوها لك في وجهك اختي خديجة. ما عرفتي شنو امي خلينا غضبانه فاطمة. لا مسكينه ما كتبغيش تبقى بوحدها، ومني قلنا لها يلاه قالت لك انا ما نخليش عاوتاني هذا خويا كيجي صغير مسكين كيجي بكري وخصها تحلو الباب ما عندوش الساروت، وقالت لك ما يصلحليش وصافي خلينا على خاطرها. واخا هي زكريا وراجلي تا هو تما، وانا جبت الوليدات وجيت نبات مع خديجة ولقينا واحد المفاجاة يا المتتبعين. مفاجاة تبت شوية والله العظيم المتتبعين، سبحان الله كل واحد واش غنقول لكم، كل واحد ونيته وكل واحد كيفاش لي هضره. والله الا ما كناش ناويين. انايا كانت يعني مرات لوسي كتهضر معايا منار، ولكن ما قالتليش زعما حتى لقيناها مسكينه في الباب. قالت لي واش كتسولني على خديجة، كتمشيو كما كتشوفوا الفيديو السابق ان شاء الله. خارجين البنات بهيجه وخديجة يقضيو واحد الغرض، ايوا وجاو دازو عندنا حيت بهيجه خلات انس عندنا. ايوا وجات وقالت لي يلاه تمشي تبات معانا، وانا كنهضر مع مرات لوسي في الواتساب، وقالت لي واش جات خديجة، واش مشات خديجة، واش طلعت خديجة. عرفتي شنو والله الا صولات عليا مسكينه، بعدا تحية ليها من هذا الفيديو. صولات عليا وقالت لي واش راكي في الدار، قلت لها لا، قالت لي من تجي الدار صوني عليا، قلت لها واخا، قلت انا غير شي حاجة بغاتها ولا شي حاجة وصافي، ماشي زعما على شي حاجة. قلت لها واخا، وليت من بتنا عند امي تعطلنا شوية ولات صونات، وفين راكم فين راكم فين راكم، قلت لها ياك لاباس مالها ما نعرف شي حاجة مالها، نقول مالها زعما شي حاجة راه ما يمكنش هي تعيط غير هكاك، كتعيط نهضروا عادي، ولكن زعما ديك الالحاح هكا كل مرة فين راكي، قلت هذه شي حاجة مالها. حيت قلت لها انا تقدر خرجت تبات معانا، يعني ما تطلعش ولا داخل غدا حتى 10 تقدر تبات معانا. قالت لي لا ما تخليهاش تبات، قول لها تطلع للدار صافي. جات خديجة ما بغيتش نحصرها، وملي قلت لها نمشيو نباتو معاك قالت لك يلاه هو. ايوا والله العظيم زعما ما كاتب، قالت ما تمشي فين مشاك الله وما تاكل ما كتب الله، وهادشي اللي كاين. المتابعين جينا لقينا مرات خويا جات، جينا حنا وياها قد قد، حنا الباب وهي الباب، وجابت لنا واحد المفاجاة يا المتتبعين، واحد المفاجاة زوينة ما عوالينش عليها صراحة الله، ناويين عليها وجايين وجايبين حتى حنا داكشي اللي قسم الله، جايبين عشانا حتى حنا جايبين داكشي اللي قسم الله. ايوا ولقينا المفاجاة ياك. شنو تقول المتتبعين؟ قالك هو تصدم ولدي مسكين. شتي ما تخلص صلات فيك. شنو تقول المتتبعين؟ السلام عليكم بخير. يلا خوتي يخليكم معنا، راه تالي الليل هذا وانا وولدي راه تيجينا النعاس بكري، وراه تنولي بكري المتابعين والله تنولي مسكين عيني وحالهم غير بالسيف، وانا عينيا كيوليو بحال هذاك اللي كيضرب الشقوفه. صافي كيبقاو كيغاديين وكيصغاروا وكيحمروا. ايوا المهم اخوتي غيقبلوا علينا في هذا الفيديو، ولا بنا لكم ضايخين راه حنا فينا غنعاش. غير انت وولدك حنا مازالين. هما هادو راه تنقصروا حتى 12 الوحدة. انا ولدي جوج هادو. الا بنا لكم ضايخين راه حنا دوخنا غنعاس، راه حنا بحال دوك الفيران ملي كيديروا لهم الدواء بحال هكاك. مسانسين هي ولدها مساكن غير كينعسوا، كنعسوا بكرو بكري. والله الا كنعسوا بكري المتتبعين، كدير ديك 10 صافي تنرتاحوا بحالاتنا. ايوا خوتي المفاجاة هنا، المفاجاة هنايا. والله العظيم كما قلت لكم فاطمة قبيلة، كل واحد كياكل اللي مكتابلو، كل واحد كيدير اللي مكتابلو، وسبحان الله ما كناش عوالين وكتبنا العشاء. حنا كنا عوالين متابعين العشاء. هاي الدراري كنصوروا، والله يخلف على اللي جابت العشاء، على مرات خويا الله يسهل عليها والله يخلف عليها، وعذبات راسها وردوها لها في ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. وبسم الله دغيا زربتي عليها، ديري هكا ديري هكا. واحد جوج هذا زوين بس. اوه يا يوسف، وي وي يوسف، هانتوما المتابعين ديالنا خيركم في داركم، نتوما مالين الخير، حنا كنشاركوا معاكم. قلنا جالسين نديروا فيديو، نتمنى تقبلوا علينا انا وخديجة والوليدات. كما قلت لكم يعني والله ما كنا ناويين نتعشاو بهذا الشيء. ها انتم والله العظيم الا دازت خديجة الحانوت وخدات سباكيتي وطاسات مطيشه، حيت الدراري جايين الطريق كامل تقول لي شوفي ديري لنا العشاء، قلت لهم ما نعرف حتى نمشيو للدار ونشوفوا شنو نديروا العشاء. قال لك لا ديري لنا سباكيتي، قلت لهم صافي ندوز ناخذها ونديروها. ايوا صافي داكشي اللي كتب. دابا شنو اللي عجبك اكثر؟ واش عجبك هذا صلاح ولا سباكيتي؟ لا لا سباكيتي صلاح. دابا جوعانين حنختار. ياه انت امين، عجبك شنو عجبك؟ عجبك هذا ولا عجبك هذا؟ دار لي هذا هذاك. شنو هو هذا؟ لا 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 هذا. ايوا شتي، ايوا كتاب خصكم خلطان. انت شنو عجبك هذاك ولا هذا؟ انا خلطان. شنو اللي عجبك؟ هذا. يلا بصحتكم وراحتكم، بصحتكم وراحتكم ورزقكم عيط عليكم، ومرات خالكم تهلات فيكم، تهلات فيكم. الله يخلي لها حتى هي صحتها. لا الله يخلي عليك مرات حبيبي، الله يخلي لها يا سيدي الياس، الله يحفظ شي بنوته، الله يعطيها شي بنيته ان شاء الله حتى هي ويدورها في الخير ان شاء الله. راه هي كتصورنا المتابعين. لا لا شد الكاميرا زيدونا. يلا فاطمة كبي خطيها. عين عين عين. يلا معليش معليش ماشي مشكل، يقبلوا علينا. معليش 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 كملي. ايوا ها انت يا اسماء وها انت يا بهيجه. ايوا اسماء بعد قالت لك سميتها نقصوا اسماء بسطيله، قالت بسطيله. احنا على الدجاج، شفتي الدجاج خصينا اسماء كتقولي غتصوبي البسطيله، وها انت حتى حنا راه صوبنا الدجاج. ايوا انت اختي اسماء اختي بايجه، سلامتكم. واحد الدجاجة مشرمله، واحد الشرميله وريحتها يا سلام، وبقات بلاصتكم نتوما اميمتي صراحة الله الا بقات بلاصتهم. ايوا الانسان اللي يدير بحال هكا ويجيب العشاء ديالو مرحبا بكم اسماء بايجه، لا بغيتو تغداو ولا تعشاو، المهم غير راكم عارفين لا كاين شي حاجة بحال هكا مرحبا. قول لهم انا راجلي ما كاينش، انا ولدي باش قسم الله، اللي بغى يجي عندي بات يجيب المونه ديالو، ياك خديجة؟ اللي بغى يجي بات ولا يجي يتغدى ولا يجي يقيل مرحبا به، حنا ما بابنا مفتوح لاي واحد، وكل واحد على حسب الامكانيات ديالو. واش غنقول لكم راه كنضحكوا صافي. المهم غادي من بعد تعرفوا علاش مرات خويا جابت لي هاد الدجاجة في الايام المقبلة ان شاء الله باذن الله، حيت كل حاجة عندها سبب سبحان الله. ودابا صافي غادي نزيدو نتعشاو، غادي نزيدو نفترسوا اخوتي، خليكم معنا. وصباح الخير عليكم البنات، هذا راه النهار الثاني، رحنا فقنا فطرنا جمعنا، البنات مشاو بحالاتهم، عيالات خوتي مشاو بحالاتهم. صافي بقيت بوحديتي في الدار، قلت غادي نكمل لكم الفيديو. المهم البنات غير قبلوا على اختكم، راه البارح كان فيا واحد النعاس بوحديتو، حيت كناخذ واحد الدواء من الليل، وداك الدواء كيدير ليا النعاس، كيرخيني وكيدير لي النعاس. المهم الا شفتوني دايخه ما تديوش عليا. المهم الله يخليكم ليا والله يكبر بكم. نتمنى من الله انكم تبارطاجيو القناة ديالي، تفرجوا فيا، الله يجازيكم بخير والله يخطيكم. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، راكم دعم لينا وسند لينا، وسند المتتبعين، هما السند للقنوات، راه هما اللي كيدعموهم، هما اللي تيطلعوهم، هما اللي تيوقفوا معاهم. والله يخطيكم والله يكبر بكم. وان شاء الله باذن الله نخدم، زعما نخدم، ما نجلسش دابا على هاد القناة. عرفتوا راه لقيتها هبطات واحد الهبطه بوحديتها، ولقيت اليوتيوب مصيفط ليا بزاف، والادسنس مصيفط ليا بزاف، حتى كانت القناة ديالي غتبلوكا. ونتمنى من الله الخير، نتمنى من الله الخير اخوتي. وهذا الشيء اللي كاين. المهم نخليكم على خير وتهلاو في راسكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جداد. وكما قلت لكم قبلوا عليا، راه اللي كتب الله غنشاركو معكم. وصافي هذا الشيء اللي كاين، وبسلام عليكم وتهلاو في راسكم.